فاش كنسى ما نديرش ال flaxseed في شعري، جيل زريعة الكتان كيتكرفس، لان ال pH level طالع، يعني الماء زوين صراحه، ولكن خاصو يكون ما بين 4 حتى ل 7، يعني الا كان فوق اكثر فراه كيتكرفس على الشعر. بالتالي درتو اليوم، وداكشي اللي شاط درتو لوجهي، وديما كنقول لكم الا شاط لكم ديروا لوجهكم لانه مزيان. الناس اللي عاوتاني ما يقولوش لي عندي حساسيه، لا عندك حساسية ما خصك تكون عارفه، ما خصنيش نجي نقولها لك انا. علاش درت هذا الفيديو؟ على الدراري اللي صيفطوا ليا عندهم الحبوب في الوجه بزاف، قال لي انا الحبوب عقدني، انا هادي انا هادي. انا في المراهقة ديالي ما كانش عندي الحبوب بزاف، ولكن فاش كانت كتنوض ليا شي حبوبه الاب ديالي يقول لي خليها، يعني داك راه طبيعي داكشي، خليه يخرج وهادي ما تقيسو ما والو. فانا كنصح دير flaxseed، تقرا عليه بعدا قبل، وتصايب هاد الجيل هذا ولا ديرو لوجهك، تخليه واحد، دير واحد الماسك ديال 20 دقيقة بحال هكاك وتغسل وجهك، غادي يبان لك بشوية بشوية بدا.